السلام عليكم، كيفكن أصدقائي؟ برحب فيكم بقناة عروض تركيا وبتمنى لكم يوم سعيد مليء بالسكينة وراحة البال. خلينا نشوف عروض البيم يوم الجمعة 17 ديسمبر. عروض رائعة جدا لفصل الشتاء، في فيها لحافات صوف ومخدات صوف كمان. عروض رائعة جدا، خلينا نبلش فيها بسرعة بدون تأخير. لكن قبل ما نبدأ بحب أذكركم أصدقائي بالاشتراك وتفعيل زر الجرس واللايك، كتير أساسيين. أول شي منبلش فيه هو الحاف مخمل شلفة تخت، أبعاده 215 ب195 سنتي. في منه لونين أخضر ونهدي بسعر 199 ليرة. الحاف مفرد من جوا صوف من برا قماش قطن، أبعاده 155 ب215 بسعر 179 ليرة. من نفس الشي كمان الحاف مجوز هاد أبعاده 215 ب195 بسعر 229 ليرة. بطانية إكريليك أبعادها 170 ب120، إذا كانت نفس النوعية اللي نزلوها سابقا بالبين فهي كتير كويسة، سعرها 40 ليرة. طقم دعاسات أو دواسات للحمام بكون أبعاد القطعة الكبيرة 60 ب100 والقطعة الصغيرة 50 ب60، سعرهم 70 ليرة. مخدة محشية صوف أبعادها 50 ب70 مع سحاب للتلبيسة الخارجية بسعر 90 ليرة. مكنسة كهربائية ألمانية استطاعتها 800 واط، وزنها 5.8 كيلو، في معها كتير فراشي للتنظيفات المتعددة، وسعة مكان الغبار أو حجمه 4.5 لتر بسعر 1299 ليرة. مدفأة كهربائية بتعمل بطاقة الزيت، استطاعتها 2000 واط، فيها 3 تيارات وفي معها تيربو. إذا بتسألوني بتدفي فهي بتدفي كتير، سعرها 559 ليرة. مدفأة مروحية بتعطي هوا ساخن أو بارد أو معتدل بسعر 119 ليرة. من ماركة فكير مكواة بخارية استطاعتها 2600 واط، سعة خزان الماء جواتها 330 ميلي بأرضية سيراميك، سعر 249 ليرة. كيس مي سخنة بتسخن بدون كابل، يعني بس بنحط عليه الشاحن لمدة 8 ل10 دقايق بتسخن المي، إله ليد ببين عليه إنه هو سخن، والتلبيسة تبعته قابلة للغسيل، يعني ما في داعي نغير المي كل مرة بدنا نسخن الكيس فيها. سعره 100 ليرة. مبخرة مع إضاءة للغرفة، يعني هي معطر للغرفة، بنقدر نحط فيها عطر أو بخور سائل أو أي زيت ريحة بدنا إياها تطلع بالغرفة، وهي ضوء كمان ديكور بسعر 80 ليرة مع كفالة 2 سنين.
مكنة القهوة التركية بتعطي رغوة للقهوة، فيها كفاءة 3 سنين، استطاعتها 220 واط، بتسع 4 فناجين قهوة، سعتها 300 ميلي. يعني الركوة قابلة للغسل بالإيد، الغسل العادي يعني. بتعطي صوت وضوء لما بتخلص غلي القهوة يعني كمان، وفيها نظام حماية مزدوج بسعر 329 ليرة.